السلام عليكم متابعي قناة زون فيفا في هذا المقطع الجديد. اليوم باش نقدم لكم أفضل المهارات في لعبة فيفا 2019، والمهارات هذه ستستعملها بشكل كبير جدا في Division Rivals، وأيضا من أخطر المهارات في لعبة فيفا 2019. لكن قبل بداية المقطع نتمنى منكم الآن الاشتراك في القناة، خصوصا أنك تفعل زر التنبيهات، ثم نتمنى منكم أنكم توصلونا في أقل من 24 ساعة إلى 1000 لايك لهذا المقطع إذا كان عجبكم، وسأقوم بتنزيل زوز شروحات متتالية للعبة فيفا 2019. الآن اضغط على زر لايك ونمر الآن مباشرة إلى شرح المهارة. إذا المهارة الأولى هي مهارة البول رول موف. المهارة هذه من أهم المهارات في لعبة فيفا 2019، وأيضا من أقدم المهارات، وفي كل جزء نذكر هذه المهارة زوز نجوم، يعني كل اللاعبين قادرين على أداء هذه المهارة، وأيضا سهلة التطبيق فقط بتحريك الأنالوج الأيمن عكس اتجاه لاعب الخصم. وكما نشوفوا الآن في Division Rivals تستطيع أنك تراوغ بها حارس المرمى في وضعية الواحد ضد واحد، يعني ليس فقط مراوغة المدافعين بل حراس المرمى. أيضا نتعداو إلى المهارة الجديدة الثانية، وهي مهارة ذا انيستا موف. المهارة هذه بصراحة نستعملها بشكل كبير جدا في الديفيجن رايفلز، وأيضا مهارة تساعدني بشكل كبير في مراوغة المدافعين، وأيضا نقدر أني نراوغ بها حراس المرمى. تعد من المهارات القاتلة في لعبة فيفا 2019، ومن أهم المهارات اللي تخليني نسجل العديد من الأهداف في Division Rivals وفي الأونلاين بصفة عامة. الآن نتعداو إلى المهارة الثالثة، وهي مهارة The Stop and Run. المهارة هذه تخليك تراوغ المدافعين بشكل معناه مضحك جدا، وأيضا من أهم المهارات اللي تخليك تفتح زاوية التسديد. يعني إذا كنت نحو زاوية مغلقة، هذه المهارة ستساعدك بفتح زاوية التسديد. تطبيق المهارة موجود في المقطع، نتمنى أنك تركز في طريقة تطبيق المهارة، وأيضا تختار اللاعب اللي عنده 4 نجوم مهارات لأداء هذه المهارة. ونتعداو إلى المهارة يعني من أقدم المهارات في لعبة فيفا 2019، وأنت أيضا اللي تشاهد المقطع تعرف هذه المهارة لكن ما تستعملهاش بالشكل الصحيح. مهارة الفيك شوت، نجمة واحدة لكنها مهارة قاتلة كما نشوفوا الآن في Division Rivals. المهارة هذه تساعدني بشكل كبير في المراوغة وفي تسجيل الأهداف وفي فتح زاوية التسديد. الثلاثة هذوما تساعدني مهارة الفيك شوت على الفوز في المباريات. هي سهلة التطبيق فقط بالضغط على زر التسديد وزر التمرير في نفس الوقت، ولكن انتبه انك تنزل عليهم في وقت سريع جدا حتى ما تسددش الكرة. أيضا مهارة الفيك شوت يجب عليك أن تتعلمها، يعني مهارة الفيك شوت عندها وقت مناسب باش تقوم بهذه المهارة. الوقت المناسب كونه يكون لاعب الخصم بعيد شوي عليك، يعني إذا كان قريب ينجم يقطع عليك الكرة. وأيضا نتعداو إلى المهارة الرابعة، وهي الهيل تو هيل. هي من أهم المهارات في لعبة فيفا 2019، وأيضا من أخطر المهارات اللي تخليك تبعد عليك لاعبي دفاع الخصم، يعني تخليهم يبعدوا عليك. وأيضا مهارة قاتلة وتخليك تخرج في وضعية الواحد ضد واحد. إذا هذه كانت أهم مهارات لعبة فيفا 2019. نتمنى أن يكون قد فتكم في هذا المقطع، وأيضا علمتكم أخطر مهارات فيفا 2019 اللي تساعدكم بشكل كبير في Division Rivals. ما تنساش توصلونا إلى أكثر من 1000 لايك لهذا المقطع إذا حبيت ننزلكم زوز شروحات متتالية لفيفا 2019. أراكم المقاطع القادمة.